Happy anniversary to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday عماد. سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا خميس. Anniversaire, anniversaire. صباح الخير حبيباتي، جمعة مباركة عليكم كامل. ان شاء الله تكونوا بخير هانيين وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيتكم بهذا الفيديو، راح نشارك معاكم l'anniversaire تاع وليدي، كيفاش جازت، كيفاش جوزنا la journée تاع اليوم، واش لبست، كيفاش كانت التحضيرات الاخيرة اللي كنت درتها. هنا مع الصباح كي نضت صورت لكم الصالون كيفاش الحالة كانت فيه. كنت شاركتكم هذا الروتين اللي قبل ما نستقبل ضيافي، كيفاش ندير الروتين تاعي. اللي ما شافوش نخليه في صندوق الوصف. بزاف ساعدني انا هذاك الروتين، خلاني في هاد la journée ندير حاجات اللي لازم، يعني نلتهى بروحي، نوجد وليدي، ندير حاجات يكونوا خفاف. بزاف يساعد هذاك الروتين. يعني كل وحده ننصحها كي يكون عندها مناسبة ولا حبت تدير حفلة ديما تتبع هذاك الروتين، راح يساعدها بزاف بزاف. هنا جيت نوريكم واش لبست في هاد la journée. خيرت هاد la robe اللي جاية simple كيما راكم تشوفوا هنايا، جاية شوية مزيره، فيها لاستيك من الفوق، تتربط هكذايا. بزاف تعجبني، يعني نحب نلبس هاد style كي يكونوا حفلات ولا مناسبات، يعجبوني هاد les robes اللي جايين هكا. هي ماهيش طويلة بزاف وماهيش قصيره، يعني تجي تحت الركبه. نزيد لها sabot هكذايا جاي في ال gris، راح يواتيها، يجي بزاف شباب. En plus تاني كي تتلبس تجي بزاف شابه. هنا كنت كملت وجدت روحي كما شفتوا، يعني حاجة خفيفة برك هكذا، ماكييت ماكياج يكون خفيف يواتي هاد المناسبة. هنا مازال يعني ما جاش وليدي. هنا وريت لكم الحوايج اللي حيلبسهم اليوم. كنت نستنى فيه parce que اليوم كان عنده la journée تاعو تاع ال judo، même باباه كنت بعثتو يريكيبيري اليوم الكاطو تاعو. دوك يدخل ندوش له ومن بعد نلبس له حوايجو اللي شحال هو يهبلني، surtout هاد ال basket كان شراها له باباه، شحال هو يقول لي راني حايب نلبسها، قلت له خليها la journée تاع اليوم، كي نديرو l'anniversaire تلبسها. المشتريات هادوك تاع الحوايج كنت شاركتهم معاكم، يعني شريتهم له، بعد لقيت باللي قريب l'anniversaire تاعو ندير حفلة، قلت خليهم يلبسهم في هذيك la journée. دوك هنا البنات راح ندير تحلية تكون هكذا خفيفة، حبيت نشاركها معاكم، راح تجي بزاف بنينه وسهلة، ما تشدش كامل الوقت يا البنات. يعني كي تحبوا حاجة تكون خفيفة هكا وما عرفتوش واش ديروا واش تقدموا للضياف تاعكم، راح تجي سهلة وخفيفة، تقدروا ديروها ما تطولكمش كامل. كيما شفتوا كنت استعملت 3 مغارف كبار تاع السكر، زدت عليهم غرفة كبيرة تاع كاكاو، غربلتهم مليح، زدت عليها 2 مغارف تاني تاع مايزينا اللي هي نشا، وهنايا راح نزيد عليها 2 كيسان كبار تاع الحليب كيما راكم تشوفوا. نجيبو fouet نخلطوهم très bien هذوك المكونات حتى يتخلطوا كامل، surtout الكاكاو حتى يدخل مليح هكا في الحليب، ومن بعد نشعلوهم على نار تكون قليله، نقعدوا غير نخلطوا حتى تتقال معانا. Voilà هكذا تولي شوية ثقيلة، يعني ما تتقالش بزاف. هنا راح نزيد عليها مغرفه كبيرة تاع شوكولا تاع الطلي، تقدروا تستغناو عليها اذا ما عندكمش، بصح اذا زدتوها راح تعطيكم ال goût بزاف بنين. Voilà، خلطتها مليح كيما راكم تشوفوا هكذايا. هنا نروح نجيب الكيسان اللي راح نفرغ فيهم. انا استعملت هنا كيسان كما راكم تشوفوا تاع الزجاج. تقدروا تاني اللي ما عندهاش تاع الزجاج يعني تقدر تستعمل، هم يتباعوا تاع البلاستيك بزاف شابين. Normalement الواحد يدير 3000، يجوا بزاف هايلين، يعني تقدري تستعمليهم يجوا بزاف شابين. Voilà، هنايا ما عمرتهمش بزاف، درت الربع كيما شفتوا الكيسان هادوك اللي عندي. خليت هنا قسم غرفة ونص هكذا تكون كبيرة. دوك نخليها هذه جهة ونكمل معاكم الوصفة. هنا كنت رحيت الكاطو تاع اوريو هذاك الكحل، من الاحسن يعني يكون في ال noir وما يكونش حلو بزاف. رحيتو بال hachoir حتى ولا لي كيما هكا، يعني بودغ يترحم مليح. راح نحطو هو تاني طبقة كما كنتو تشوفون، نسيي نسقمو مليح هكذايا بالمغرفة باش تجي طبقة متساوية. Voilà، درك هنا البنات نحطو في الفريجيدير من التحت ماشي من الفوق، نحطو قسمه يبرد شوية ونعاود نولي. ندوزو تاني للطبقة الثالثة اللي راح تكون سهلة ما فيهاش بزاف. كيما شفتو درت نص كاس تاع شونتيي، بهذاك الكاس اللي كيلت به شونتيي نزيد نعمر ربع تاع الحليب يكون بارد. لازم يكون الحليب تاعكم بارد باش la crème chantilly تطلع معاكم وما تحبطش. Voilà، درك هنايا جبت ال batteur، نقعد غير نطلع فيها هكذا la crème هذيك حتى تطلع معانا بهذه الطريقة. ومن بعد اللي كنت قلت لكم نخلو في كاسرونه زوج مغارف تاع شيكولا نحطوها مع هذاك الشونتيي اللي يكون طلع، نخلطوها هكذايا. ولازم تكون هذيك الشيكولا تكون باردة، ما لازمش تكون سخونة، يعني لازم تكون باردة. انا هنايا كانت شوية دافيه، حطيتها كما كتشوفوا. من بعد خلطت هنا بال batteur، ما طلعت ليش. هي normalement الشيكولا ما تكونش سخونة، مع انا يعني كنت نزرب شوية خلطتها هكذا كانت شوية دافيه. La crème chantilly تاعي عاودت هبطت لي، parce que la crème chantilly ما تحبش حاجة سخونة، يعني لازم باش تنجح لكم تكون باردة. معليش، يعني انا جاتني على هذا الشكل. هي normalement تجي كيما la mousse، ومن بعد نخدمها بال pochette تجي هكا، تجي شابه من الفوق، تجي نشكلها على شكل تاع وردات. Mais ما جاتنيش، قلت معليش نحطها بهذا الشكل. زدت زينتها من الفوق بشيكولا تكون هكا صغيرة. Voilà، même هكذا جات طريقه مليحة وجات ثاني بزاف بنينه. في la fin نشبحها هكايا في la fin ب gâteau تاع اوريو، راح يزيد ثاني فيها النص. Voilà، شوفوا كيفاش جات بزاف بنينه. انا عجبتني هاد التحلية، يعني تقدري تقدميها هكذايا قبل ما تحطي القهوة ديالك ولا لاتاي مع فاكهة، ولا تحطي تاني معاها les jus. اللي يحب حاجة هكذايا تكون حلوة تقدميها للضيوف تاعك. هنا قبل ما يجو ضيافي، على بالي بلي شيخي يعني يحب الكسرة. شيخ ديالي ماشي من genre اللي يحب ياكل حلوة ولا، يعني كنت شاركتكم déjà واحد الغوتين كان جا عندي لازم الكسرة تكون حاضرة. الكسرة يعني درتها بطريقة معاكم خفيفة هكا، جوزتها بك في الغوتين وعطيت لكمش المقادير اللي تكون مضبوطة. و même التصوير تاعي كنت نصور بيد ونخدم بيد وحدة، يعني ما حبيت بك نشارككم هذا الغوتين تاعي كيفاش جاز. هذا ما كان. المهم كما قلت لكم درت له هنا كسرة نحطها له. هذه هي، يعني واحد كي يكون كبير ما يحبش حاجة حلوة، انا ماذا بيا يعني كي يجي نحط له حاجة هكا يستقهوى بيها. خيرت ندير له هذه الكسرة. وشنو الطريقة باش تجيك سهلة؟ نديرها بزاف طرية وتجي رقيقه، وكي نجي نرفدها تجيني شوية صعيبة. واش ندير لها؟ ندير لها papier cuisson من تحت، نحلها هكذا فوقها، ومن بعد كي نجي نرفد راح تجيني سهلة، يعني نرفدها papier cuisson. اللي ما تنجحش معاها هاد الطريقة وما تجيهاش هكا مدورة، ننصحك بهاد الطريقة راح تجيك سهلة وتقدري ترفديها كيما راكم تشوفوا هنايا، ما تتعبيش كامل وما تخافيش تتكسر لك. دوك انايا طيبتها حمرتها كيما نقولوا، جات بزاف بنينه. كاش نهار نشارككم يعني كسره ديالي بالمقادير المضبوطه ونحطها معاكم ان شاء الله. هنا كانت لحقت ماما، كانت تعاون فيا، ما بقاليش بزاف حاجات في الكوزينة. كانت طيب لي هنا في ال viande hachée باش ندير الحشوه تاع les cornets اللي كنت طيبتهم معاكم في الغوتين اللي فات. بزاف ساهلين وتاني سهلوا عليا بزاف، يعني شوفوا وجدت غير الحشو تاعهم ونعمرهم. هنا كنت نصور البنات بيد واحدة، يعني ساهلين كما راكم تشوفوا هنا. ها هم les cornets نعمرهم بهذاك الحشو اللي كنت تاني شاركته معاكم، يعني ساهل ما فيهش بزاف حاجات. ونزيد له ال fromage râpé ونحطوه هكذايا في les caissettes، ومن بعد راح نقدمو مع jus تاني، يعني راح يكون خفيف هكذايا ويجو بزاف بنان. هنا الزوج تاعي كان جاب لي les ballons parce que انا l'anniversaire تاع عماد ما كنتش دايرت لها كاع حساب، ما كنتش دايرة في بالي بلي راح ندير له. كي شفتو هو ي insister و chaque fois يقول لي قريب l'anniversaire وهكا، قلت له يلاه نديروها له. يعني تحضيرات ما كنت وجدت والو، هذاك النهار شرا شوية تاع les ballons، قلت له يلاه يعني دير حاجة خفيفة هكا ديكور باش يفرح، وهذا ما كان. voilà يعني درنا له هاد jeu de lumière اللي بزاف يعجبني، يعطي ديكور بزاف شباب بالمناسبات، شوية les ballons وهذا ما كان. كان زوج تاني récupéra ال gâteau، هاد الكاطو اللي كيما حبيتو يعني الله يبارك. كنت هاد الكاطو نحوس شكون هي اللي تخدم لي الكاطو، غير ندور في الانستغرام شكون. بعد تفكرت باللي الكاطو تاع العام اللي فات كنت خدمته عند وحده وبزاف بنين، وقلت ما كان له ندور، يعني نقعد نحوس شكون تخدم لي كاطو، يعني على بالي باللي هادي تخدم مليح، وعلى بالي باللي راح يجيكو بزاف بنين، وعلى بالي يعني même design خليته عليها، يعني contactيتها وقلت لها نخلي عليك ال design، وليدي يحب سبيدر مان ديري له سبيدر مان وكيما تحبي انتي ال goût ديريه. والله يبارك يعني ما شاء الله خدمتها روعه يا البنات. شوفوا ماشي اشهار، خلصتو يعني بدراهمي، طفله ما نعرفها ما والو، بصح نحب نشارك معاكم ديما الحاجة اللي تكون هكا مليحة ونشوف باللي استفدت منها، نتوما تاني بالك تستفادوا منها. الكاطو تاعها ما شاء الله، même هي طفله الله يبارك عليها. نخلي لكم هنا الرقم تاع تليفون تاعها، نخلي لكم تاني la page تاع الانستغرام تاعها اللي تحب يعني تدخل la page تاعها وتشوف. عندها بزاف même les designs بزاف بنات ولا دراري، même انتي واش راكي حايبه، يعني تخدم لك واش راكي حايبه، وال goût بزاف هايل. يعني من بعد تشوفوه الكاطو في la fin كيفاش جاي من الداخل. الله يبارك يعطيها الصحة. هذا واش نقول. درك هنايا جست العماد نلبس له نوجدو، راهو كي العريس كيما راكم تشوفوا الله يبارك. شحال هو لبسي لي هاد الحوايج، والله ما خليته، يعني قلت له غير في هاد la journée اللي تلبسهم، وجدتو كيما راكم تشوفوا باش نهار تاع اليوم يدير الحفلة تاعو ويدير 4 سنين، وان شاء الله ربي يخلينا ولادنا وربي يحفظ لكم كامل ولادكم، واللي ما عندهاش الدريه ان شاء الله ربي يرزقها، وان شاء الله يعمر حجرها ان شاء الله يا ربي. الفرحة تاع دراري هي كلش، انا فرحه وليدي بالنسبة لي هي كلش، حبيبي عمري حياتي صاحبي خويا هو وليدي، يعني على جالو نقدر ندير كل حاجة. هذه هي الضحكة اللي نحبها ونحب نشوفها. Il insistait يعني باش يدير l'anniversaire تاعو. العوام اللي فاتو كنت انا اللي نخير ندير l'anniversaire، le choix ديالي، mais دوكا كي كبر ولا le choix تاعو، يعني ما حبيتش نخليها في خاطرو، وقلت مادام هو demanda وحب يدير l'anniversaire يعني ندير له وما خليهاش في خاطرو. voilà دوكا هنا البنات كانوا لحقوا ضيافي. حطيت لهم كيما شفتوا كنت شاركتكم هادوك les cornets، حطيت ال jus، حطيت تاني هذيك التحليه، يعني هادو هما الحاجات الاولين اللي حطيتهم كي لحقوا الضياف. ومن بعد وجدت الطاولة تاع l'anniversaire اللي كنت طيبت فيها لاتاي، كنت طيبت فيها قهوة حليب، زدت هذيك الكسرة، نحتفلوا بنهار تاع اليوم. خليكم مع هاد اللقطات ونعاود نولي لكم. كرسي. Merci. Joyeux anniversaire, c'est joyeux anniversaire, هيا هيا روح سيا روح. سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا عماد. هنا قبل ما يخلص الفيديو تاعي نقولكم تهلاو بزاف في ولادكم، حبوا ولادكم، والحاجة اللي يحبوها هكا وتقدروا ديروها لهم، يعني ما تخلوهاش في خاطرهم، ديروا لهم هذيك الحاجة اللي يحبوها اذا نتوما راكم قادرين عليها. ولكل وحده محرومة من الدريه نقولها ان شاء الله ربي يرزقك، وان شاء الله ربي يعمر حجرك وتفرحي هذه الفرحة. نتمناها لكل وحده ان شاء الله تكون ام وربي يرزقها بالدريه وتشوف ولادها وتفرح بهم ان شاء الله يا ربي. نقول لحبيبي عماد bon anniversaire، ربي يطول في عمرك ان شاء الله، ربي يخليك ليا، وان شاء الله نشوفك ناجح في حياتك ان شاء الله يا ربي. هنا لحقنا لاخر فيديو، نتوما حبيباتي خلوا لي تعليقات تاعكم راني نقرا فيهم. ما تنسونيش بال like اللي ديما يدعمني. ما بقى ليا في la fin غير نقول لكم استنوني في فيديو واحد اخر ان شاء الله. Bye bye، à la prochaine. هيا هيما ديشي هيا.